الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا الدرس 12 في الرقية. قبل أن نواصل في علاج السحر الرمزي بالآيات، سأجيب عن بعض التساؤلات التي بلغتني. فأولها إضافة الماء العادي في الماء المرقي. فأما أنا في تجربتي فلا أرى أن يضاف الماء العادي إلى الماء المرقي سواء بالقراءة أو بالكتابة، فإن هذا سيذيب أثر القرآن، كأنك تضيف الماء إلى الحليب. فبعض الرقاة يقول تأخذ زجاجة من الماء المرقي وتستعملها، فإذا كادت أن تفرغ فتضيف إليها الماء العادي وتبقى تستعمل هكذا. فبالنسبة لي ولجماعتي كأن ما عندك حليب، ولما يقترب أن ينتهي الحليب فتملأه بالماء وهكذا، فسرعان ما لا يبقى من أثر الحليب شيء. فهذا أول نقطة، نحن لا نؤمن بإضافة الماء العادي إلى الماء المرقي حتى يصير كله مرقي، وهذه على كل حال مسألة تجريبية ليس فيها نص، فكل واحد على حسب تجربته وعلمه. ومسألة ثانية، سئلت متى سأتكلم عن العين. ففي الحقيقة الأعراض الأربعة، التعطيلات والمشاكل الصحية الغير عادية والحالات النفسية الغير عادية والمنامات المزعجة، هي شاملة للعين وللجن وللسحر، وأكثر ما يصيب الناس السحر. وبعض الناس عنده سحر ويعتقد أو يقول إن به عين، مثلا التعطيلات. فالتعطيل في الزواج أو في الشغل هذا ليس ناتج عن عين، لأن العين تصيب الشيء الذي يرى. يراك إنسان جميلا أو صحيحا أو فصيحا، أو يرى أي صفة يعاينها فيعظمها ولا يذكر الله، فتصيبه العين فتنكسر أو تضعف طاقة وفائدة تلك الصفة. أما التعطيل الزواج وتعطيل الشغل والمال فهذا ليس عين، هذا شيء يربط حياة الإنسان حتى لا يتقدم، كما قال تعالى: ومن شر النفاثات في العقد فهو السحر. على كل حال أكثر ما يعاني منه الناس هو السحر، والجن غالبا ما يأتي بالسحر، والعين كذلك موجودة. ولكن علاج العين هو نفس العلاج، هذا العلاج الماء المرقي للغسل والشرب، وكذلك رش البيت ودهن الجسم بالزيت يشمل علاج العين، فلا يحتاج أكثر من هذا. ولكن إذا كانت العين قوية جدا حتى تؤثر في الإنسان مثل السحر، ففي هذه الحالة نعالجها كما نعالج السحر. مثلا كانت فتاة بنت صغيرة وشعرها أصفر مثل الإفرنجيات، مثل الأوروبيات، فكان النساء خاصة إذا رأوها يقولون: كيف عندك هذا الشعر الأصفر الجميل؟ فتصوروا كيف نساء العرب يندهشن أن أبوها وأمها عرب ولكن عندها الشعر الأصفر، فسقط كل شعرها وصار على رأسها حبوب، والجلد صار منظره غير طيب بالمرة. فانظروا قوة هذه العين، كيف النساء ينظرن إلى هذه البنت الصغيرة شعرها أصفر وكأنها دمية خرجت من كرتون. فكم يكون تعجبهن ونظرهن إليها. فلما صارت العين بهذه القوة حتى سقط شعرها وفسد جلد رأسها، فنعالجه مثل السحر، كأنما فعل السحر لإفساد الشعر، فيحتاج الحجامة على الرأس ودلك الزيت، وهذا هو العلاج.
وأما العلاج أخذ أثر العائن حتى يغتسل به المريض المصاب بالعين، ففي الحقيقة قد عالجت والحمد لله عشرات الآلاف من الناس، ولم تصادفني حالة أن الإنسان مصاب بالعين ويعلم من أصابه بالعين ويمكن أن يأخذ أثرا من آثار ذلك العائن الذي أصابه بالعين. فلهذا لا نعتمد على هذه الطريقة، وكل من به عين فقط نعطيه الماء يغتسل به والزيت يدهن به، وإذا كان أكثر من هذا نستعمل الحجامة ونستعمل آيات الرموز. ومثال آخر كان عداء مهني، يعني كان بطل بلاده ويشارك في المسابقات الدولية، وقال لي يوما كان يجري يتمرن في ملعب وبعض الناس يتفرجون، فبعد مدة من التمرين نزل أحد من المتفرجين ويسأله، قال: أنت جريت كل هذا الجري ولم تتعب؟ فقال: نعم. فمن ذلك الوقت قال لي لم يستطع أن يتجاوز المستوى الذي بلغه في ذلك التمرين، فإذا جرى كما جرى في ذلك التمرين فتأتيه أوجاع في ساقيه ويحتاج إلى الوقوف. يعني هكذا صارت هذه العين قوية، كأنما فعل له السحر حتى لا يتقدم ولا يجري، فنعالجه بنفس العلاج بالحجامة على الساقين إلى آخره. ولهذا لم أتعرض في الحقيقة للسحر، لأنه داخل في نفس علاج. لم أتعرض للعين لأنه داخل في نفس علاج السحر. فالآن نواصل في علاج السحر بالآيات، السحر الرمزي بالآيات المعينة، ووصلنا إلى الحديث عن تقوية العلاج بإضافة آيات. فأول هذه الآيات التي تضاف آيات الدم وآيات العهود. فما هو الدم؟ يعني هي القرابين التي تعطى للجن، يعني السحر وراءه عمل كفر، يعني لابد أن الساحر يقوم بعمل كفر حتى يقوم بالسحر وحتى يستعمل الجن، وهذا العمل الكفر قد يكون ببساطة نداء والاستغاثة بالجن وبالشياطين، ولكن قد يكون فيه قرابين، يعني يمكن هذه القرابين ولو كانت يعني سبك الماء أو الحليب أو بعض الطعام للجن أو إشعال النار لهم ومثل هذه الأمور، ولكن أحب إليهم الدم، فالذبح لغير الله تبارك وتعالى وإرهاق الدم للجن وللشياطين، فهذا يعني يقويهم وينتفعون به أكثر فيتعلقون به. فالدم عندهم مثل البنزين للسيارة. فأول آية سنضيفها هي الآية التي نستعملها لإفساد الدماء التي أعطيت للجن، وهي: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، في سورة المائدة. أما في سورة البقرة فهو وما أهل به لغير الله، ولكن نستعمل آية سورة المائدة، الآية الرابعة من سورة أو الثالثة من سورة المائدة إلى حد قوله به لإفساد الدم. ولماذا نضيف هذا؟ لأن الدم يعطي الجن قوة وكفر، يعني قوة شيطانية وكفر، فلما يزول عنهم الدم يعودون إلى الحال الذي كانوا عليه قبل أن يعطوا القرابين. وهذه آية الدم، وسنضيف إليها آية العهود للإرث، للمواريث، يعني أن من كان مثلا قبل من كان غير مسلم وكان يعبد غير الله تبارك وتعالى ثم أسلم، فالجن الذين كانوا ينتفعون من عبادته الفاسدة فهم سيحاولون
أن يعيدوه إلى تلك العبادة ولو بشكل آخر، ولو أنه ربما يكون مسلم ولكن يتعاطى نوعا من الشرك، حتى يبقى أولئك الجن يعني يستفيدون فيدفعونه. وكذلك لو كان أبويه أو من أجداده من تعاطى الشرك، سواء كانوا غير مسلمين ويعبدون غير الله، أو كانوا مسلمين ويتعاطون أنواع الشرك كما ذكرنا، هي 5 أنواع عند المسلمين: القرابين للجن، واستعمال أسماء الجن في الدعاء أو الكتابة أو الذكر، والثالث العقد والخواتيم للحظ والحفاظة، ثم التمائم، ثم طلب العون من الأموات ومن الأولياء أو من يحسب أنهم أولياء. فلو كان هذا الشرك عند الوالدين أو الأجداد، فيبقى أولئك الجن يتبعون الأحفاد ويريدون أن يعيدوهم إلى هذا الشرك، فيأتون في منامهم ويخلقون المشاكل في حياتهم حتى يوسوسوا إليهم أن يعودوا للشرك ليحلوا مشاكلهم. فهذا الجن الذين يتبعون الإنسان من ماضيه بنفسه أو من والديه، فحتى نزيلهم فنضيف هذه الآيات في الماء، آيات الدم، حتى تزول تلك الدماء التي أعطيت لهم. ثم كذلك آيات العهد. آية العهد يعني أن الجن عنده عهد مع الساحر، التزام أنه يعني سيقوم بهذا الشغل السحر، وفي المقابل سيحصل على كذا، وهذا العهد يكون قوي، وكثيرا ما تكون تبعته أن الجن لو خان العهد فسيموت. ولهذا نضيف هذه الآية: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين، الآية الأولى من سورة التوبة في الماء، حتى تمحى هذه العهود وهذه الجن الذين يتبعون الإنسان منذ أجيال أو منذ ماضيه، فتنتهي هذه العهود وتنتهي صلتهم بهذا الإنسان. فهذه أول آيتين نضيفها في الماء لأكثر المرضى، لأن في عدد من الدول إما الناس كانوا على غير الإسلام ودخلوا الإسلام، أو كان في أجدادهم وتقاليدهم أنواع من الشرك، فتجد أكثر الوقت أن عددا من الجن من الأجداد يتبعونهم. وكذلك حتى الجن الذين يأتون من السحرة، فهذه الآية تفيد حتى تزيل عهودهم مع السحرة وتزيل الدم الذي حصلوا عليه. وبعد هذا الآية الأخرى التي نضيفها هي آية القفل، الآية التي نستعملها لفك القفل. القفل يعني يستعمل في السحر لغلق حياة الإنسان، للتعطيل، وعلامته أن المريض يرى في المنام من يطارده، هذه هي علامته، أو ربما يرى نفسه مسجونا في مكان ما، فهذه علامة السحر بالقفل، كأن شيئا يريد أن يمسكك، ولو تفر أو تبقى في مكانك فهو لا يمسكك، ولكنه وراءك مثل الظل، ولو مهما فعلت، لو ذهبت بالسرعة أو بقيت في مكانك أو سقطت أو طرت فهو ملازم معك. فهذا السحر الذي بالقفل، فنستعمل له الآية: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. فهذه الآية تتحدث عن خلق العالم، أن السماوات والأرض كانتا يعني كانتا مجموعة مع بعض، والله تعالى فتقها، ما نسميه بيج بونج. فهذه الآية نستعملها بنية كسر يعني هذا، وفتح يعني هذا القفل. فالآيات الأخرى آية الدم وآية التوبة وعامة الآيات التي نضيفها في الماء ليكون تأثيرها قوي، فنضيفها 30 مرة أو حتى 50 مرة على كما ترون.
يعني غالبا يكون كافي 30 مرة، ويعني أحيان يحتاج أكثر. وبالنسبة لآية القفل سنركز على لفظ ففتقناهما، كيف الله تعالى فتقهم، فتق السماوات والأرض، وهكذا حتى الله تعالى نريد أن الله تعالى يفتق يعني هذا القفل وتنفتح حياة الإنسان. فتقرأ أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما، فنكرر كلمة ففتقناهما 11 مرة، ونقرأ الآية كلها 7 مرات هكذا حتى نركز على الكلمة التي نحتاج لفك هذا السحر. فهذا نستعمله نضيفه لما يكون الربط. وطبعا يعني الإنسان الذي عنده تعطيل وربط في حياته نحن نجتهد حتى يزول هذا الربط في أسرع وقت ممكن، ولهذا نفعل يعني نضيف هذه الآية. ثم نضيف كذلك آية المال. الإنسان الذي ماله لا يجلس لا يبقى، إما يضيع أو يسرق أو هو بنفسه ينفق كالمجنون يعني بصفة غير عادية، أو كل مرة تأتي عليه أحوال من المرض أو من الحادث أو من احتياج الأقارب فيذهب ذلك المال. فمهما كان السبب فالأمر المتكرر أن المال لا يبقى عنده ولا يجتمع، أو ربما كلما وصل إلى مقدار ما فيأتي شيء ويذهب المال، ثم يحاول من جديد أن يجمع حتى يقوم بشيء ولا يجتمع عنده المال. فهذا نستعمل له الآية آية البئر. الآية التي نستعمل للبئر وهي ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق، وهي في سورة الحج الآية 31. ومن يشرك، نبدأ من ومن يشرك، فنضيف هذه الآية حتى تزول هذه الحالة عن المريض في أسرع وقت. وسبحان الله بعض المرضى يعني تضيع منهم مبالغ كبيرة، فنحاول أن نوقف هذا المشكل في أسرع وقت. ثم كذلك نضيف الآية لمن له مشكل عقلي من النسيان أو من الشك أو من الحزن والكآبة، من ضعف النفس وضعف الإرادة. مثلا ضعف الإرادة كلما يريد أن يفعل شيء بعدين يتكاسل ولا يفعل، أو لا يستطيع أن يدرس، أو يأتي عند الامتحانات فيختلط عقله فلا يستطيع أن يجاوز الامتحانات، أو لا يستطيع أن يتكلم أمام الناس. فكل هذا الضعف النفسي نضيف الآية وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهذه الآية في سورة صاد الآية 38 تتحدث عن سيدنا داود عليه السلام، وكيف الله تعالى قوى ملكه. يعني يمكن أن يكون الإنسان ملك أو رئيس ولكن الناس لا يطيعونه والناس يثورون عليه، وحتى أعوانه لا يحترمون قراراته، فهو عنده هو صاحب السلطة ولكن السلطة هذه ضعيفة. فالله تعالى شد ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب، يعني إذا تكلم لا يحتاج أن يضيف أحد شيئا على كلامه. سبحان الله، ما أجمل هذا العطاء. لو كان الرئيس يعني أو الملك إذا تكلم فلا يخالفه أحد ولا يجد أحد يعني أن يزيد عليه شيء، إلا أن يقول صدق سيدنا مولانا رئيسنا، صدق يعني ملكنا، وخلاص وكل الناس توافق. سبحان الله، يعني هذا عطاء يعني جميل جدا. فهذه الآية التي نستعملها لتقوية عقل الإنسان وإذهاب هذه الشكوك والضعف النفسي. ثم
لمن عنده جن جنسي، لمن يرى المنامات الجنسية وعنده الجن العاشق، يعني ليس هو بالضروري أن الجن يعشقه حبا، ولكن يمارس الجنس معه، وهذا الجن غالبا يرسل بالسحر حتى يمنع الإنسان من الزواج. فهذه الحالة نوعا يعني فيها صعوبة، لأن الجن يتعلق بالإنسان ويعني هذه فائدة له، فهو يحاول أن لا يترك. فلهذا نهتم بها، أن لابد أن نقوم بالحجامة على العانة ومن وراء الظهر. وكذلك نضيف هذه الآية في الماء: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. وفي حفص وكتابه. على كل حال آخر آية من سورة التحريم فنضيفها كذلك في الماء 30 إلى 50 مرة حتى يتحصن فرج المريض في أقرب وقت، ولا يجد الجن مسلكا ليمارس معه الجنس. ثم من الآيات التي نضيفها آية الشهوات، لمن عنده مشكل مع الشهوات، يعني يتعاطى نوعا من المحرمات، إما الخمر أو الزنا أو النظر يعني في الصور الخليعة أو المخدرات أو القمار أو أيا كان من أنواع الشهوات المحرمة أو المكروهة، فنضيف له هذه الآية: وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب في سورة سبأ. وهذه الآية إخواني إذا كان عندكم يعني في أقاربكم من عنده مشكل مع الشهوات ولا يريد أن يعمل الرقية، فيمكنكم أن تقرأوا هذه الآية في الطعام وفي الماء وفيما يستعمله حتى يستعمله مع كل أهل البيت، عسى الله تبارك وتعالى أن يقطع عنه يعني هذه المصائب. وسنواصل بإذن الله تبارك وتعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.